السلام عليكم الأحباب. اليوم راني في جيجل. وين راني؟ في غابة تازة اللي هي غابة من بين أجمل الغابات هنا بولاية جيجل. الأحباب تازة غابة شلال واد ولا أروع. الأحباب اليوم حبيتكم تشاركوني في هذه التحويسة، تبعوا معايا وما حش تندموا. احباب هاد البلاصة عائلية 100%. حاب يقول مرحبا بكم هنا في جيجل غابه تازة، الواد هنا تاع تازة، بلاصة بزاف شابه ديروا فيها pique-nique، تريحوا مع la famille مع الدراري، تجوزوا journée بزاف شابه وفي الشباب. الاحباب راح تزوروها وعلى بالي ما تندموا عليها. الاحباب باردة وصافيه وحلو في الشباب.